السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ كلشي مزيان، صحة لاباس؟ كما كتشوفوا عاوتاني بالنسبة للعرض ديال اليوم راه عندنا المنتوجات هنا عاوتاني جداد، ندوزو لكم واحد بواحد ان شاء الله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. عندنا هنايا هاد les smart watch، عندنا المونينيكس، كاين بولا، وكاين هذا ال projecteur هذا، كاين هاد البوله ديال ال charge يعني اللي ك secours، بولا secours اللي كتشد ال charge، وكاين هنا عندنا هنا الماكينة الكبيرة ال HTC، وفيها الصغيرة حتى هي فيها عاوتاني العرض، وكاينه البوله ديال البلوتوث فيها بوله فيها بلوتوث، كاين ال pile هذا حتى هو، عندنا الايتيل حتى هو الصغير حتى هو راه فيه العرض، كاين هاد البوله حتى هي بوله فيها الزواقه، كيسميوها البوله ديال الرادار، يعني كدور كما كتشوفوها هي هنايا، هي هادي حتى هي راه فيها كما كتشوفوا. كاين les piles اللي فيهم ال zoom، كاين هذاك فيه الكبير وفيه الصغير، وفي هاد الماركة حتى هو، وعندنا هاد الشكل هذا حتى هو ديال هذا ديال الحجر، هذا ديال ال charge، وهذا راه ديال الحجر. كاين هذا، كاين ال hachoir، وكاين المونيكس شكل اخرى، وعندنا النظارات كما كتشوفوا، النظارات كلهم راهم نظارات في الاشكال، حتى هما راه فيهم ال solde. وهاد النظارات ديال الشوف حتى هما راه كاين هادو بالنسبة للناس اللي كيبغيو الكتبة وداك الشيء، راه فيهم حتى هما فيهم ارقام، فيهم من 1 حتى ل4، 1.5، فيهم الارقام حتى هما الناس اللي كيبغيو الكتبة وداك الشيء. كاين ال pile هذا ديال الراس. المهم ندوزو لكم واحد بواحد، الا نسينا شي حاجة سمحوا لينا. نجيو لهنا لل smart watch. بالنسبة لهذه راه فيها كلشي les applications، فيها واتساب، فيسبوك، يعني كتكونيكتا مع التليفون كما كتشوفوا، فيها الالوان ديالها راه بالنسبة l'écran ديالها راه يعني زوين باين كما كتشوفوا، هما راه بالنسبة les applications كاملين راه فيها، التطبيقات كاملين راه فيها. هذه بالنسبة للثمن ديالها 119 درهم. كاين هذا مولينيكس، كاين ديال العصاره لعبه بالمسائل ديال هذا ديال العطريه. بالنسبة للثمن ديال هذه 89 درهم. بالنسبة للبوله ال LED 9 واط 4 دراهم. بوله هذه ديال ال charge اللي كتشد ال charge، بوله secours 29 درهم. بالنسبة لل projecteur 60 واط، يعني الضوء ديالو راه مجهد، هذا 39 درهم. بالنسبة للداره كما قلنا راه دوزناه ليه. بالنسبة للداره راه فيها الارقام، يعني فيها من 1 حتى ل4. هذه بالنسبة للثمن ديالها 9 دراهم. بالنسبة للبيلات كاين هذا ال pile هذا الكبير وفيها الصغير هذا. بالنسبة للصغير 19 درهم كما تشوفوا، راه هو راه فيه ال zoom. pile ديالو مجهد وصغير، وفيه هذا ديال الجنب هذا 19 درهم، كيجي مع الكابل ديال USB ديال الكابل ديال ال charge، والكبير ديالو 39 درهم حتى هو راه فيه ال zoom كما كتشوفوا، راه ديالو مجهد. فيه هذا ديال الجنب قلنا هذا الثمن ديالو 39 درهم، حتى هو راه كيجي مع الكابل ديال ال charge. وكاين هذا الشكل حتى هو، هذا 49 درهم، هذا فيه يعني مجهد على هاد الاخرين هادو. وكاين هذا ديال الحجر 19 درهم، كاين هذا الاخر حتى هو 19 درهم. بالنسبة لديال الراس هذا 19 درهم حتى هو. بالنسبة للنظارات، النظارات راه شي حاجة واعرة كما كتشوفوا، النظارة اي الاشكال ديالها، اي شكل عجبكم. حتى هي اليوم 19 درهم. بالنسبة للتليفون هذا العادي 115 درهم ايتيل. بالنسبة les kits Bluetooth، les kits Bluetooth عندنا ايتيل هذه 99 درهم، الام ديس 49 درهم. بالنسبة لايتيل 110 درهم، هذه الاسناف هي 99 درهم، هذه حتى هي 89 درهم. عندنا هاد la marque حتى هي 105 درهم. بالنسبة للساعات كما كتشوفوا راه اشكال، درنا لهم الثمن واحد 49 درهم كلشي، يعني اي شكل عجبك هنايا 49 درهم. بولا هذه اللي على شكل كاميرا حتى هي راه كتشعل يعني بالاشارة، هذه كما كتشوفوا هي هذه، يعني كتريغلي على حسب الاشارة كيدوز بلا ما كتشعل. كما كتشوفوا الشكل ديالها يعني بحال الشكل ديال الكاميرا، تركبها يعني في باب ديال الدار ولا يعني شي بلاصة اللي هي فيها يعني كتشارجها بالطاقة الشمسية. بالنسبة للثمن ديال هذه 79 درهم. وهذا هو اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو هذا. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.